السلام عليكم، جيسبر تكونوا قاع بيان. نصلوا على النبي حاجه الاولى عليه الصلاه والسلام. اليوم جبتكم لا ريسيت تاع تقنته بزاف قالوا لي عليها سورتو وحده ابوني. نورمالمون سموها اسماء. واه سينو غادي نشوفوا لي زانغريديون تاعنا اللي هما تقنيته ما فيهاش كيل نيشان. دونك انا درت لكم ابري عيني ميزاني غير باش اي وحده تقدر ديرها. شوفوا عندي انا هنايا دو بول تاع سميد موين، وعندي قد 3 مغارف كبار تاع لا فارين. هذه لا فارين تخلي التقنته تاعنا طريه وما تجيش كي الحجر، باسكو كاين وحده التقنته تجي بالزيت وتجي محجره ما تقدوش تاكلوها. عندنا جنجلان محمص قد 2 مغارف كبار ولا 3، حلوى ستوك، كاوكاو، لي نوا باش نديكورو دراجي. عندنا بيان سور الحسل والدهان. هذا ما فيها لا ريسيت تاعنا. حاجه الاولى نجيبو مقله تكون ثقيله تيفال ولا ايوا، نفرغوا السميد تاعنا فيها ونقلوه على نار على فو موين، وخطا خطا نخلطو من تحت للفوق باش السميد التحتاني ما ينحرقش والفوقاني ينقلى. شوفوا نجيبو ماريز تاع اللوح ولا ونبداو نخلطو فيه. ماذا بينا المقله تكون ثقيله باش السميد تاعنا ما ينحرقش، وقلت لكم فو موين باسكو الا فرنا النار تاني السميد غادي يكحل لنا. وفي التقن تاع جامي يخلو السميد ابيض باسكو التقن تاع الهمه تاعها من تكون حمراء وشابه. كاين اللي يخلو سميد ابيض ويديروا سميد وحده ما تجيش بنينه. طوني السميد تاعي ينقلا غادي نديرو جنجلان تاني ينقلا. جنجلان اسيو تدخلوه في شحال من في كاع لي ريسيت تاعكم باسكو فيه كالسيوم مليح لو كور تاعنا وصحتنا. هنا راني نوريكم كيفاش بدات تولي لا كولور تاعها دوري. هنا بلا لوميير تاع التليفون ما غاديش تبالكم، بصح كي نديرها في البول تاعي غادي تبان بلي لا كولور راهي دوري فونسي ماشي محروقه. دروك ميم لا فارين نقلوها، بصح لا فارين اسيو تقعدوا تخلطوا فيها باسكو غادي جوغ تتحجر. نتوما اسيو هذوك لي بول كاع تحلوهم وتقلوهم من بعد افون لا ديروها افون لا ديروها فوق السميد اللي نصفوها باسكو فيها دوك لي بول الرقاق تاع الفرينه وغادي يخسروا لنا الشارم تاع التقنطه. هذا السميد تاعنا شوفوا لا كولور تاعه راهي شابه، ماشي بيض وماشي محروق. غادي نزيدوا ليه جنجلان كونتيتي اللي تبغوها، و تاني تقادو ديروا جنجلان الابيض. انا ما لقيتش حدايا، كان عندي غير هذا. نزيدوا الكاوكاو، انا عندي كاوكاو قد كاس هكا. اللي غادي تزيدها بنه على بنه هي هاد الرشه تاع القرفه داخل في السميد. هادي ماشي كاع يديروها بصح غادي تمد لنا كوش باب في التقنته تاعنا. وهنا مولي زدنا لا فارين نخلطوا مليح لي زانغريديون، وليق لي زانغريديون ساك تاعنا يكونوا باردين بزاف، باردين ما يكونوش دافيين ولا لا يكونوا باردين باسكو الا كانوا هما حامين ولا دافيين والحسل والدهان حامين غادي انا مولي خليت لي زانغريديون ساك تاعي يبردوا غادي نروحوا للحسل والدهان. كاين اللي يديروا كاس تاع دهان مع 2 كيسان حسل، ما مش عارفه كاع باسكو الدهان بزاف. انا غادي ندير 2 مغارف كبار تاع دهان هذا المكان مع الحسل على حسب ما تسحقوا. دي فوا ديروا قد كاس ونص. مهم الدهان كنت كترو بزاف ما غاديش تجيب بنينه، غادي تجي تقهم فيها ريحه تاع الدهان بزاف. مولي دوبنا الحسل والدهان تاعنا
نقعدو نزيدو في السميد ولا فارين وكاع، وفي هاد لابارتي نزيدو حلوة الترك. حلوة الترك ماشي اوبليغاتوار، سي فاكولتاتيف، تبغوا ديروها تبغوا ما ديروهاش، بصح غادي يكون ديروها غتزيدنا كو. ميم حلوة الترك غادي ترد لنا ديك التقنته جوغ معلكه. والسميد نفرغو غير بشويه، ما نفرغوش كاع لا كونتيتي تاعنا باسكو غادي كون يشرب السميد نروحو نزيدو كاع الحسل والدهان وكاع، ودي فوا ما تكونش عندك كونتيتي كبيره تاع الحسل صافي نزيدو غير بشويه. كي نشوفوها ما جاريه بزاف ما ناشفه بزاف تما نحبسو، باسكو على بالكم السميد ولا فارين والكاوكاو كاع يشربوا. نخلطو مليح، نسيو نخلوه يشرب مليح. مولي كملت التقنته تاعي خليتها واحد 5 مينوت في الكاسرول. مور ديك 5 مينوت نروح نعاودو نخلطو التقنته تاعنا، باسكو غادي تشوفوا بلي داك الدهان خرج، وحنا كون من الكاسرول نحطوها في لاسياس ديريكت غادي داك الدهان يخرج لنا في لاسياس وما يجيش شباب. على بها خلوها تشرب ديك 5 مينوت. دونك هنا جبت لكم الصوالح غندير فيهم. غادي ندير التقنته تاعي في لي فيغون، هذه عفسه جديده وبريستيج ومام تجي حاجه هامه في الطابله كي تحطوها. اسيو ما ديروش كيسان كبار، غير دي فيغين صغار هكا باش ما تكتروش ما تكتروش التقنته، نص هكا ينسكن ونص يتقاس باطل. مام تقدروا ديروهم في هذوك لي باس تاع الالومنيوم تاع لي باتام وكاع. هاد التقنته غراف بنينه غادي تعجبكم سور. بون درت لهم ديكوراسيون بالكاوكاو والدراجي، حاجه اللي تكون عندكم ديكورو بها. سينون هذه هي لا غيسيت تاع اليوم، جيسبر تكون عجبتكم وجامري بيان تسيوها، و على بروشين فيديو ان شاء الله. مع السلامه. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نير.